بسم الله الرحمن الرحيم. درود شفاء. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصائها وضيائها وقوة الأرواح وغذائها وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. درود شفاء. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصائها وضيائها وقوة الأرواح وغذائها وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.